السلام عليكم شيخنا. وعليكم السلام ورحمة الله. شيخنا، عندي بنت زعلانه، صار لها شهرين وزوجها لا مر عليها، لا سأل عليها، لا شافه، واريد اسوي له عوذ من هذا الزينات حتى ياخذها ويرجعها لبيته. سهلة هاي، اعطينا اسمه واسم امه وش متغدي. اسمه عطيه، واسم، اقول لك، هو شو اسمه امه؟ يما، اسمها الطيمه. عطية الطيمة، راح اسوي له عوذة اخليه يصير بشر، اخليه يجيكم اليوم ياخذ بنتك ويرجعها لبيتها، صعب تدللين. اي والله شيخ، فدوى اروح لك. شيخنا، ايش قد تامرني؟ استغفر الله اختي، احنا نشتغل لله، بس هدية هاي البنية معلولة وعوسة عملية، اي والله. لا شيخنا، هذا تعبك، قل لي لا تسحب من عندك، ايش قد تامرني؟ 5 اوراق، لا تلحين. بعد ابوك وقلبه. اي صارت الدليل يمه، انت وابوك، هاي 5 اوراق وطيني العوذه، خلنا نروح. هاي العوذة مالتكم. شكرا شيخنا، العمل هات لي، ان شاء الله قوم نمشي. صديق كذيب، هذا واجبنا، اليوم يجيها ان شاء الله ويرجع.